اليوم مشيها انا للغزواني اختاروا يسمعوا السبة قالوا انا قواه ضعف انا الاتجاه هنا للحدود. شو التخارج الرواية تعرف انت منك طارق موريتاني، انت كنت قائد القوات المسلحة، تعرف عمالي هي السنين والدورة فيها الحرب الموريتانيين ما قطعتهم قتلوا فيها. كنا الحرب فيها بين الأعجام هم والدولة والعرب، اللي قالوا العرب والفلان، الفلان قاعدوا الثمانية ما هم داخلين ما يقرأوا في المدارس ولا هم في الجيش، وهم والدولة ما هم متوافقين، وهؤلاء ياسر بيناتهم حرب. يا غير جميع الأطراف ما قطعت تقتل الموريتانيين أبدا، ولا قطعت تنيت. كان صنادرة مالي الأعجام قاع صديق، والعرب قاعدوا كلها عرب، والفلان صديقهم مالي يقبلوا شريف نوال لا يقتلهم. كان الجيش المالي لن يجبر الموريتانيين يقبل منهم الفضاء، يجبر الأغنم يقبلها شويه شويتين قبل ما يقتلهم، خليهم عنه ماشي وهم يتقاتلوا. الشعب الموريتاني ما قد ضرر منهم. ما هنا نخلق الانقلاب، هذا الانقلاب الثالث صار داخلة هذه اللي قالها فاقرة، وقالوا عن داخلة مخابرات الإمارات ولا مخابرات شبه العرب متعادية مع موريتاني، دول العرب هذه متعادية مع موريتاني. عاد الجيش المالي لأن يجبر الموريتانيين يقتلهم. هذا انت ما هو فايتك طبعا. حرب ما هي طارية اللي طرا ضرك شنو عن جيش مالي عاد الآن يجبر الموريتانيين يقتلوا. المسلحين ما يقتلوا الموريتانيين، الأعجام قاع صديق، الفلان صديق ما يقتلهم ما هو الجيش المالي. ايوه انتم تقولوا الموريتانيين يبقاوا موريتاني، شوف هاورك المعايزات اللي صايقانه او شويهات لقمه وهو مالي ما يقدروا ينباعوا، يقيلهم موريتاني رابحين نجيبهم مارك الفصالة ونبيعهم، نجبر منهم ياسر من الفضة لا ينبدلوا بسيف ونجيس مالي ونشري الصاير. احنا نتعبنا موريتاني لا الصاير. يا اخويا الناس كانت شاكة عنك لا يتعود احسن من ولد عبد العزيز، اعلن عنك كل خاينة صالحين ومنمدم وسالم. قبضت جميع اللي واكله موريتاني من زمن ولد طايعهم خسرته واعطيتهم موريتاني واختفيت انت ما عرفنا عليه الصدق، وطلعت الاسعار في السماء وخلق ذا القتل. عاد ليلة فترتك لين نقتل فيها من الموريتانيين ما قد نقتل. شو نقتلوا في مالي ونقتلوا في المغرب ونقتلوا في البحر ونقتلوا في شور الحيط، تراصفوا منهم ساكنين الناس بهاش بيداجوا ويبان ما لاحقك. والله ما شفتوا انت ما عرفنا احنا منين، احنا نعرفوا عن الجمجعه اللي ترتاح ذاك ما لقيت لحق لك لان الجمجعه ما تمل من لوكي ولا تمل من البطش، وجينا محصره موريتاني من انت شايها الى ظهرك. يا غير بعدين بعد انت راجل عاقل ينبغي لك تحل عينك. شوف زقيبة مارو لا يصير اعطيك انا الحقيقه ما لقيتوك فعليا. شفت مارو ورك مالي هذه اللي خاسره وفيها حرب، زقيبة مارو فيها الزين اللي كيل منه واحد يشبع 10 رواقيش تنباع لها قيمتهم 10 فندقية. شو نحن ورك في الحدود فصالة هذه وباسكن صوبا عن مارو ماشي. مارو موريتاني ينباع ب 18,000 و 19,000 ورا ولك مولي مات له زين قاع مات له جيد، عاد خايمه منه ما يقد يقضيها منه ما هو 3 كيلوات والله 4 ولا ننزع منه البركه. هو شو القمح هو مالي، والسكر هو مالي، ومكروني هو مالي، والزراعه هو مالي، وتقيه هو مالي. هاو ذاك الشويهات المعيس الى انك ما فضتهم ونبدلها نجيب صاير في 3 اشهر والله 4 نجيب شيء من خير من مالي ما هو معقول. ومنين نقبلها ونقعد بها موريتاني ونشريها ما تشري لي شيء يسوى وش. شو السكر هون ب20,000 ايوه شاين واسو. زقيبة مارو ب 19,000، شو زقيبة القمح ب 10,000، زقيبة الفرينة ب 12,000. ها ما هو شيء معقول. موريتاني ساعة جيتها ما تري قد حد يعيش فيها ما جماعتك لحداك. اول امن اللي مات له خالك اول واسى الناس تهرب. مالي في حرب غير مالي ارض خير كل شيء هجم فيه، شو حتى الطب فيه هجم. ومالي مشكلة الموريتاني لا مش يشير مالي الشعب ما عنده مشكلة. طب نجينا اعطاك الدواء كذب مالو بعد دولة خاسرة.
اطباءهم منين يجيهم يداوك يعطوك الدواء زين ما هو مسوى. يقير لا الحكومه جيش هذا السلطه الموريتانيه هذا ينبغي لك تعود تاخذ فيه الاجراء المناسب. هذه العصابه اللي عرف عني الحاكم مالي عصابه ما يجيها الاحترام ولا يجيها السكات ولا يجيها المطابقه. هذا ورق جيش مالي عباره عن قبائل بمبارع وشم قبائل موشيات، وهذا ما يردهم معه العنف، مطابقه ما تردهم، ومنين تم معاملهم المعامله ضروري يدخلوا عليك الدار.